بويا فريخات الانستا اليوم بيا صارت تعين. اليوم اخو حمود ازعر الرقة بكسها بدأ التصوير. ابن بلعت الار اليوم شعر كس امك اليوم ودويسات اقطعهن وسويهن ادقدقهن مثل بالحيطان مثل البسامير. ابن بلعت الار تعال ابن بلعت الار اليوم اضرب امك وشكسها بالشبريه. طالع من كس اختك اليوم ورده جوريه. اليوم اخو امك الار تلزمه واليوم تلفه مثل على شالها مثل الهبريه. اليوم ابن بلعت الار خلى الار كس امك يطلع مال لا بليه. ابن بلعت يطلع من كس امك باكية. ابن بلعت يخمطك بار الله بالناصريه. يلا ابن بلعت الار اصعد يا حبيبي اصعد. اليوم ابن بلعت الار اضربك بار بوجود الحسكاوي. ار بطيز امك لاوي عرفافتك الزغيره السبعاوي يا حبيبي السبعاوي. اليوم خلى الار بطيز امك مثلها مدري الكلاوي. اسمع وين بلعت الار اليوم اضربك بار المقوار وخلى بطيز امك النار. اشعر كس امك اليوم نص المطار.